سلامات يا جماعة، إن شاء الله تكون أموركم منيحة. اليوم رح نحكي شلون نبدل وتار الكمنجة. الموضوع ما له معقد على الإطلاق، ولكن في كم نصيحة مشان تتفادوا أي مشاكل. أول شيء بنعمله ببساطة إنه بنغير وتر ما بنغير كل الوتار مع بعضها مشان ما يوقع العمود اللي جوات الكمنجة. فأنا ببلش من عندي، ببلش بوتر السول وبنفك وتر السول ببساطة. مثل ما شايفين فكيت وتر السول هلا. سحبته من الكمنجة، أخذت الوتر الجديد طلعته من العلبة تبعه مثل ما شايفين. أول شي بعمله بفوت الطرف هاد من هون مثل ما شايفين، بعدين بفوت هذا الطرف من فوق. بحاول أفوت بس الطرف الأولاني، ما فوته كله لجوا، بفوت بس أول الوتر. بعدين بلف شوي شوي، وأنا عم لف بحاول تكون آخر لفة تدقر بالخشب من جوا مشان تساعد بتثبيت الوتر بعدين ما يكون في مشكلة دوزان. يعني بحاول الوتر وهو عم يلف على المفتاح بآخر لفة يدقر بخشب الكمنجة. كثير مهم كمان انه ما ندوزن الاوتار فوق طاقتها، يعني وتر السول ما بندوزنه لا او سي مشان يشد بسرعه، لا على السول. وبنتركه شوي، هو الوتر لحاله بعد 10 دقائق ربع ساعه بينزل دوزانه وبنرجع بنشده. هلا نفس الطريقه بنعيدها وتر ورا وتر، وركبت الوتر الجداد كلياتهم. وبعد تبديل الوتار بتلاحظوا انه الفرس شوي صار مايل بهذا الاتجاه، اتجاه شد الاوتار، وطبعا هذا غلط كبير للصوت وطبعا خطر على الكمنجة حتى. فاللي بنعمله ببساطة انه بننزل دوزان الاوتار، منحل الاوتار مو على الاخير، بنحلها بحيث نقدر نعدل مكان الفرس. رخينا الاوتار. هلا نحن بايدنا بنرجع الفرس باتجاهه. نتأكد قبل ما نشد الأوتار إنه درجة قائمة تماماً. وطبعاً بعرف إنه في صانعين كمانجات بفضلوا يكون مايل لهالدرجة أو مايل أحياناً شوي هيك، ولكن خلينا هلا نحكي على درجة قائمة 90 درجة. هلا أنا عملته 90 درجة، بس يمكن أحسن أعمله شوي بهذا الاتجاه مشان لما بنشد الأوتار بيرجع شوي هيك بيكون ظابط، فحشده شوي بعكس اتجاه شد الأوتار. مثل ما شايفين شوي صغيرة. هلا الفرس شوي مايل بهذا الاتجاه مشان لما شد الأوتار يرجع هيك. هلا حشد الأوتار. هلا مثل ما شايفين خلصت شد الأوتار، ومثل ما شايفين الفرس بمكانه وكله تمام. قبل ما أنهي الحلقة القصيرة كتير بدي بس نبهكم على كم خطأ. أول شغلة لما تركبوا أوتار جديدة ما تشدوا الأوتار كتير بسرعة، شدوها شوي شوي، وبعدين بعد ساعة ساعتين هي لحالها حتحل، رد ترجعوا تعلوها شوي شوي وخلوها ترتاح وتبط براحتها، ولما بيوطوا زالت ترجعوا تشدوها شوي. النقطة الثانية أكيد ما تدوزنوا الأوتار فوق أصواتها لأنه بتنزعوا هي الأوتار ببساطة. يعني وتر السول ما تدوزنوه لا مثلا مشان يشد أسرع، لا دوزنوه سول وخلوه ياخذ راحته وهو عم يحل. النقطة الثالثة يفضل تبدلوا طقم الأوتار كله مع بعضه، يعني ما تبدلوا مثلا بس وترين إذا لقيتوا الأوتار البقايا لساتهم ما لهم منزوعين. حاولوا تبدلوا كل الأوتار مع بعضهم. طبعا إذا انقطع وتر أو في وتر يعني انتزع بسرعة غير موضوع، ولكن يفضل تبدلوا كل الأوتار مع بعضها أحسن.
واخر نقطه بدي اقولها انه الاوتار متى ما ركبتوها على الكمنجه يفضل تفكوها بس لما بدكم تبدلوها، يعني ما تفكوا الاوتار تحطوها على جنب وبعد شهرين ثلاثه مثلا ترجعوا تركبوها، لانه هي الاوتار ما لها مصممه انه تاخذ قوه شد كبيره على الكمنجه بعدين تفكوها بعدين ترجعوا تعملوا عليها شد مره ثانيه. هي الاوتار بتنتزع وما تعطيكم لا رنين ولا كواليتي بالصوت ولا جوده بالصوت. يعني الاوتار بنركبها بس وقت عم نغير طقم اوتار لما نستعمله لفتره طويله كثير، وبنفكها بس لما نركب طقم اوتار جديد. ممكن نخليها بعلبة الكمانجة مشان إذا لا سمح الله بحفلة قبل بساعة من حفلة صار في مشكلة انقطع وتر، ممكن تحطوا وتر مستعمل لأنه بيكون ما عندكم وقت تستنوا الوتر لياخذ راحته وياخذ طوله، ففيكم تستعملوا وتر قديم تحطوه إذا في عندكم حالة طارئة مثل هي الحالة. وفي أوتار بدها يوم ويومين وثلاثة لتاخذ راحتها وتكون جاهزة للعزف بشكل مثالي. وهدول الابليجاتو برأيي بياخذوا وقت كثير طويل، بياخذوا بين 7 ل 10 أيام. هلا بالويب سايت بيقولوا لكم 3 أيام، أنا برأيي بياخذوا 7 ل 10 أيام ليكونوا اخذين راحتهم يكونوا جاهزين للعزف. وما فيني اقول لكم قديش العمر الافتراضي للاوتار، لان الاوتار مثل مثلا الجاكيت او القميص او الحذاء او اي شيء ثاني، يعني يختلف عمره من شخص لشخص وعن كميه الاستعمال. ولكن فيني اقول لكم الاوتار المعدنيه عمرها اطول من سنه، اما الاوتار الصناعيه عمرها بين 6 شهور و12 14 شهر، والسولستيل ببدلوا اوتار كل شهرين وثلاثه. فببساطه لما تحسوا رنين الاوتار نوعا ما بلش يقل، ودوزان هاي الاوتار بلش ما يكون كثير دقيق، وخصوصا لما بتعزفوا باصبع واحد على نفس الوترين وبتحسوا انه ما دوزانه ظابط، بيكون كمان هي احد الاشارات انه الاوتار بلشت تنتزع، فبتعرفوا ان الاوتار كمان ادمت كثير وخلص لازم تبدلوها. بنهايه هي الحلقه بتشكركم، بليز لايك شير وسبسكرايب على فيسبوك انستغرام ويوتيوب، ما تنسوا تفعلوا الجرس لحتى بالمستقبل القريب مو بس تغيروا اوتار كمانجتكم، لا تغيروا فرش سياراتكم اللامبورجيني والفراري كمان. كان معكم اياس كمان الحاجه مايسترو، سلام.